خله يسولف. إيه. عمي ولا عمتي. إيه. قال لي خالك يريد يحول عندي شويلات. صالح. والشويلات ادري اخوتي. بيه. ادري والله وداعتك. وبعدين انا هم ما يحتاج لحاجوز، تدري ليش؟ لان الشويلات شويلاتي. بس خلنا خدمك، انت تعرف ولا اخوك. الله يسلمك. انت اخو ما يعرف. الله أنت يجزيك. شلون؟ انت من كنت شد رايك إيه. من هناك. إيه. انت تعرف شنو الرطين. صدق والله. احنا شط واحد. إيه. مو؟ إيه. وتعرف شنو الرطين. ولا عمى يعرف رطين الا خالص. رحمة عليك. انا بس خلينا اصير بخدمة الشويلات والمجتمع، خدمة المجتمع، ساده وعلام ومشايخ واخوتي مشايخ السراي عموما. انا بس اريد انوه على نقطة وحده، انه لا لحمي ولا دمي ولا عظمي ولا جلدي ولا شعر بدني يرضى بالرمي، يشهد الله علي ما ارضى، بدليل انه انتم شعرتوا بالدليل من صارت عملية القتل صحت العمام من البزيد قلت.